16 نوفمبر 2016، الحارس السابق لجمعية جربة، الإفريقي والنجم والمنتخب، وفاة المنية في سن 42 سنة بعد صراع مع المرض. الجواشي صحيح فارق الحياة، لكن سيبقى راسخ في أذهان وقلب جميع الرياضيين. جماهير l'Étoile ولاعبيه قاموا بلمسة وفاء للجواشي، وكذلك الهيئة المديرة للنجم اللي ما نساتش لاعبها من خلال تخصيص مداخيل مباراة السبت لصالح عائلة حبيب الجواشي فقيد الكرة التونسية. الله يرحم حبيب الجواشي واسكنه فراديس جنانه، إنا لله وإنا إليه راجعون. حبيب عدى فترة في النجم الساحلي اللي أعطاه فيها، وتعرف انت ديما يعني message نقولوا للملاعبيه نتاع توا، يلزم الواحد يخمم على روحه الغدوه، يخمم على روحه توا ينجم يفرحوا بيك ويهزوك على العناق، واذا ما تخممش على روحك غدوه تلقى روحك يعني في وضعية خايبة ياسر. هي مباراة الإثارة والتشويق بين l'Étoile وأولمبيك سيدي بوزيد، تسابق وتلاحق، 6 أهداف كاملة في مباراة بين الأستاذ فوزي البنزرتي وتلميذه خالد المولي. سي فوزي اكيد استاذنا الكل، تعرف après tout احنا تعلمنا على سي فوزي، المدرب كبير، ونحاولوا باللي اكتسبناه الكل من خبره، من المدربين اللي دربنا عنهم، من ال vécu نتاعو كملاعب international، باش يحاول يحسن من الفريق نتاعو. النتيجة 2-0 للنجم. المدرب المولهي يقحم محمد أمين رمزي اللي في ظرف 6 دقائق يعرف يهتدي لشباك الجبالي معوض البلبولي بعد زوز أخطاء دفاعية فادحة، لكن طريقة فرحته في زوز أهداف كلفته الإقصاء. الحمد لله، ساعة دخلت ماركيت زوز buts، réussite الحمد لله، توفيق من عند ربي. mais الله غالب فزتها بزوز اوراق حمر، وما كنتش معناها مع الفرحة عملت هكاكا. وان شاء الله يسامحوني اصحابي، وان شاء الله زاد يسامحوني جمهور l'Étoile، خاطر انا ما كنتش قاصد هكاكا. في الجهة المقابلة النجم يلعب ورقة بايو العمري في أول مقابلة، وخاصة أيمن الصفاقسي اللي مع أول لمس ليه للكرة ينجح في إعطاء الهدف الثالث للنجم، 3-2، 10 دقائق قبل نهاية اللقاء. فرحة أيمن الصفاقسي كلفته الإنذار بدور. اول فرصه، وكما تعرف معناتها يعني ابن النجم الرياضي الساحلي، ومعناتها فرحه كبيرة معناتها، وان شاء الله القدام خير ان شاء الله. سيدي، فما timing معين باش يدخلوا فيه، فما وقت ياخذوا فيه chance، après c'est à eux de prouver اللي هما يستحقوا باش يلعبوا، mais ما عملناش عليهم مزية وما نحبوش نقولوا نلعبوا ملاعبي صغير باش نلعبوه. Étoile على 4 أهداف مسجلة، ثلاثة منها من كرات ثابتة. البدوي كان نجم اللقاء بتسجيله ثلاثية، وهي الأولى منذ بداية الموسم، تدل على العمل اللي يقوم به الإطار الفني على الكرات الثابتة اللي غاب التهديف على إثرها منذ لقاء مراكش. ماتش مراكش بونتو ايهاب المساكني ما سجلناش على كره ثابته. حكينا برشا مع الملاعبيه، surtout في ال réunion technique، قلنا لهم اللي y a pas de raison باش ما نماركيوش. باش تماركي في الكره الثابتة فما حاجتين: لازم تكون عندك deux bons tireurs et deux bons joueurs de tête. احنا les tireurs عندنا حمزة الاحمر، زهير الذوادي، و les joueurs de tête عندنا، شفت رامي، il a un excellent excellent joueur de jeu de tête عنده رامي. وبالتالي يلتحق بطليعة هدافي l'Étoile مع المساكني. زعما نجم نشوفوا نهار البدوي مهاجم؟ زعما فوزي يردك attaquant كيما عمل مرة مع شمس الدين الذوادي؟ ما عادش بيه، ما عادش. ماركيلو وقتها، ماركا و passe décisive، اليوم ماركي ثلاثه. صحيح، طرح Coupe d'Afrique وقتها، صحيح. ان شاء الله، ان شاء الله. النجم على امتداد المباراة كان مسيطر على اللقاء منذ دقائقه الأولى، واللي ترجم بزوز أهداف في أقل من 30 دقيقة بنفس الطريقة وبنفس اللاعب، بعد زوز كرات ثابتة والبدوي ما يضيعش. بداية موفقة خلت أبناء البنزرتي يلعبوا بأكثر راحة، سيطرة كلية، فرص بالجملة، رغم التغييرات اللي فرضتها غيابات البلبولي، جمل بريقي، أكوستا وبانغورا، وكان قريب في التسجيل عن طريق المساكني سلتو الأحمر، وخاصة عن طريق الذوادي اللي كورته ضربت على العارض. كل المؤشرات إذن كانت تأكد أن النجم في طريق مفتوح، رغم بعض المحاولات اللي ما شكلتش خطورة، واللي في أحداها طالبوا أبناء المولي بضربة جزاء بعد توزيع من البرقوقي لولد فريد. لكن مع دخول محمد أمين رمزي والهفوات الفادحة لمحور l'Étoile تنقلب الأمور، وأبناء سيدي بوزيد يرجعوا في اللقاء، ودفاع l'Étoile يقبل 5 أهداف في 6 لقاءات، وهذا كثير لفريق في حجم النجم اللي يمتلك مدافعين ممتازين وخاصة دوليين. ساري معناتها puisque نلعبوا معناتها بطريقة جد هجوميه، نحب نحسنوا، نحب نطوروا معناتها الهجوم تاعنا، نحبوا معناتها يلزمهم الخلفيين يتحملوا مسؤوليتهم رغم ان تدربنا على كل شيء. واكثر من هكا، ورغم النقص العددي، فانه كان قريب من الهدف الثالث لو عرف يستغل الابراهيمي الهجوم المعاكس. لكن خبرة لاعبي l'Étoile واستغلال النقص العددي والضغط اللي فرضه في اخر لقاء خلى النجم ينتصر ويحقق فوزه 22 على التوالي على ميدانه في البطولة، ويواصل سلسلة 30 ماتش بلاش خسارة في ملعب أولمبي سوسة في الرابطة الأولى، في مباراة رجعت فيها النجاح على الكرة الثابتة مؤشرات إيجابية للاعبي الاحتياط، وعرف يتعامل مع غياباته المؤثرة في التشكيل. اللي حاضر يجزي واللي حاضر ينجم يفيد، وان شاء الله معناتها من احسن الى احسن. الماتش بصراحة à certains moments كان في ايدينا، 2-2 كنا نجموا نحكموا في الماتش، كنا نجموا نتعادلوا، كنا نجموا ننتصروا. même à 10 جاتنا une grande occasion باش نسجلوا هدف ثالث، peut-être الماتش ياخذ ثنيه اخرى. على كل لازم نحسموا من ال prestation تاعنا اللي كانت très honorable.